خونا حليم في style تاع كوبا. خويا العزيز، السلام عليكم خوتي خواتاتي عشاق اثاث ثقه، كما عودتكم دائما كاين جديد. اليوم ان شاء الله راح نوريكم صالون dégradé ولا في الاحلام. خوتنا ان شاء الله يكون نال الاعجاب، وذوك شوية ان شاء الله نشرحوا لكم وعطونا رايكم. السلام عليكم خوتي خواتاتي، بعد ما ضربتوا على اللمحه على الصالون هذايا اللي خرج الله يبارك، خرج من نوع الرفيع، اضربوا عليه لمحه خوتنا. هذا ال dégradé اللي خرج قوة، كي نقول لكم قوة خوتنا، حنا ماذا بينا تجوا للمحل وتشوفوا بعين الاعتبار وتعطونا رايكم خوتنا. خوتنا هذا dégradé deux اللي درنا فيه 7 places، عندك 3 2 1 1. عند اثاث ثقة حنا نقول لكم بلي هذا 7 بلايص خوتنا. خرج ال matelas تاعو مخدومة بال D 30 خوتنا، les accoudoirs تاعو كاع bois hêtre، les filets تاعو كذا ومثله خوتنا. هاو ليكم la finition خوتنا، ما نحكي لكمش، هاي ليكم خوتنا. la base تاعنا عند اثاث ثقة هي la finition خوتنا. هذا ال matelas تاعو مخدومة بال D 30، antitache تاعو premier choix، حاجة شابه. الظهر تاعو كذا ومثله خوتنا، هاو ليكم. حنا الجزائريين نحبوا نقو، هاو ليكم خوتنا، يتفتح حاجة bien propre bien finie، خدمة متقونه الله يبارك. هاو ليكم خوتنا، هذا هو dégradé deux خوتنا اللي خرج روعه الله يبارك، خرج من نوع رفيع. حنا ماذا بينا ان شاء الله تجونا للمحل وتشوفوا بعين الاعتبار، وان شاء الله نقول لكم هذا اللي صالون dégradé اللي صار عليه الطلبيات اثاث ثقة وفات بالعهد تاعها وجابته لكم، هاو امامكم خوتنا. اتصلوا بنا، الارقام تاعنا في الصفحة تاعنا، وحنا ان شاء الله نكونوا في خدمتكم خوتنا. ان شاء الله ما تنساوش الهدايا اللي انا دايرهم في اثاث ثقة، المسابقة ان شاء الله تكون نالت الجميع، وان شاء الله نتمنى لكم كل خير من اثاث ثقة بالقليعه. ان شاء الله نكونوا عند حسن الظن نتاعكم كما عودناكم خوتنا. dégradé هذا deux اللي درنا له السعر تاعو ب 14 و800، فيه النقل والتركيب على 58 ولاية خوتنا. ما تنساوش ال partage و les j'aime، وان شاء الله اثاث ثقة في خدمتكم كما عودناكم 24 ساعة على 24 ساعة خوتنا. واش نقول لكم، ان شاء الله نكونوا خفاف عليكم. بعد الكلام سلام.